أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. فلا تضربوا لله الأمثال. إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير. هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم؟ ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات، يعني المطر، والأرض يعني النبات، شيئا. قال الأخفش: هو بدل من الرزق، معناه أنهم لا يملكون من أمر الرزق شيئا قليلا ولا كثيرا. قال الفراء: نصب شيئا بوقوع الرزق عليه، أي لا يرزق شيئا، ولا يستطيعون ولا يقدرون على شيء، يذكر عجز الأصنام عن إيصال نفع أو دفع ضر. فلا تضربوا لله الأمثال، يعني الأشباه، فتشبهونه بخلقه وتجعلون له شريكا، فإنه واحد لا مثل له. إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. خطأ ما تضربون من الأمثال. ثم ضرب مثلا للكافرين والمؤمنين فقال جل ذكره: ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء، هذا مثل الكافر. رزقه الله مالا فلم يقدم فيه خيرا، ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا، هذا مثل المؤمن. أعطاه الله مالا فعمل فيه بطاعة الله وأنفقه في رضاء الله سرا وجهرا فأثابه الله عليه الجنة. هل يستوون؟ ولم يقل يستويان، لمكانة من؟ لمكان من، وهو اسم يصلح للواحد والاثنين والجمع. وكذلك قوله لا يستطيعون بالجمع لأجل ما، معناه هل يستوي هذا الفقير البخيل والغني السخي؟ كذلك لا يستوي الكافر العاصي والمؤمن المطيع. وروى ابن جريج عن عطاء في قوله تعالى: عبدا مملوكا، أي أبو جهل بن هشام. ومن رزقناه منا رزقا حسنا، أبو بكر الصديق رضي الله عنه. ثم قال: الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. يقول: ليس الأمر كما تقولون، ما للأوثان عندهم من يد ولا معروف فتحمد عليه، إنما الحمد الكامل لله عز وجل، لأنه المنعم والخالق والرازق، ولكن أكثر الكفار لا يعلمون. ثم ضرب مثلا للأصنام فقال: وضرب الله مثلا الرجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه، كل ثقل ووبال على مولاه، كل ثقل ووبال على مولاه ابن عمه وأهل ولايته، أينما يوجهه يرسله، لا يأتي بخير، لأنه لا يفهم ما يقال له ولا يفهم عنه، لا يفهم ما يقال له ولا يفهم عنه. هذا مثل الأصنام، لا تسمع ولا تنطق ولا تعقل. وهو كل على مولاه عابده، يحتاج إلى أن يحمله ويضعه ويخدمه. هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل؟ يعني الله تعالى قادر متكلم يأمر بالتوحيد وهو على صراط مستقيم. قال الكلبي: يعني يدلكم على صراط مستقيم.
وقيل هو رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم. وقيل كلا المثلين للمؤمن والكافر، يرويه عطية عن ابن عباس. وقال عطاء: الأبكم أبي بن خلف، من يأمر بالعدل حمزة وعثمان بن عفان وعثمان بن مضعون. وقال مقاتل: نزلت في هاشم بن عمرو بن الحارث بن ربيعة القرشي، وكان قليل الخير يعادي رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقيل نزلت في عثمان بن عفان ومولاه، كان عثمان ينفق عليه، وكان مولاه يكره الإسلام. ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة في قرب كونها إلا كلمح البصر إذا قال له كن فيكون، أو هو أقرب بل هو أقرب، إن الله على كل شيء قدير. نزلت في الكفار الذين يستعجلون القيامة استهزاء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله عز وجل: ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. يعيب الله عز وجل في هذه الآية على المشركين عبادتهم هذه الأصنام والمعبودات التي لا تملك من الرزق قليلا ولا كثيرا، وليس عندها قدرة أو قوة تستطيع بها جلب منفعة أو دفع مضرة. والمستحق للعبادة والتعظيم والتأله هو من يخلق ومن يرزق، ومنه الضر والنفع سبحانه وتعالى. وكثيرا ما يذكر الله عز وجل الرزق ودلالته على ربوبيته سبحانه المستلزمة لإفراده بالعبادة وحده جل في علاه، كما قال تعالى في سورة فاطر: يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. وقوله تعالى في العنكبوت: إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. وقال تعالى في يونس: قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. وقوله في تبارك: أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور، وغيرها من الآيات في هذا المعنى. وقوله تعالى: ولا يستطيعون، أي جمعهم في هذه الآية جمعهم في الاستطاعة تحقيرا لهم، لأن من عجز عند الاجتماع فهو عند الإفراد أعجز، كما تحدى هود عليه السلام هؤلاء المشركين وأصنامهم، فقال لهم: ثم كيدوني جميعا ثم لا تنظرون إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها. فهذه الآلهة جميعها لا تملك شيئا، فقال هنا جل وعلا: ولا يستطيعون، كلهم لا يستطيعون ذلك، فلا يستطيعون ذلك مجتمعين، ومن باب أولى لا يستطيعون ذلك متفرقين. واختلف المفسرون في إعراب شيئا في هذه الآية على 3 أوجه. الوجه الأول أن شيئا مفعول به للمصدر رزقا، كقوله تعالى: أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة، فيتيما منصوبة
بالمصدر إطعام، والمصدر يعمل عمل فعله كما قال ابن مالك رحمه الله في الألفية: بفعله المصدر ألحق في العمل مضافا أو مجردا أو مع ال. والوجه الثاني من أوجه إعراب هذه الآية شيئا، هذا الحرف شيئا، أن قوله شيئا بدل من قوله رزقا. والوجه الثالث أن شيئا إعرابها أنها نابت عن المطلق من قوله يملك، بمعنى لا يملك ملكا شيئا قليلا ولا كثيرا. ثم قال جل وعلا: فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. يبين الله عز وجل في هذه الآية كريمة ضلال المشركين في جعلهم الشريك والمثيل والشبيه والنظير لله عز وجل. تعالى الله عما يقول الكافرون والظالمون والملحدون علوا عظيما، فإنه أحد صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، كما قال تعالى: قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ونزه نفسه سبحانه عن المثيل والكفء والشبيه والنظير، كما في قوله تعالى: فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وجاء عن ابن عباس في تفسير هذه الآية أنه قال في قوله فلا تضربوا لله الأمثال يعني اتخاذهم الأصنام، يقول: لا تجعلوا معي إلها غيري فإنه لا إله غيري. ووجه كون الإشراك ضرب مثل لله أنهم أثبتوا للأصنام صفات الإلهية، ووجه كون الإشراك ضرب مثل لله أنهم أثبتوا للأصنام صفات الإلهية وشبهوها بالخالق، فإطلاق ضرب المثل عليه مثل قوله تعالى: وقالوا آلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا. وقد كانوا يقولون عن الأصنام هؤلاء شفعاؤنا عند الله، ويقولون عن الملائكة بنات الله، تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا. والضرب في قوله تعالى فلا تضربوا مستعمل مجازا في الوضع والجعل، من قولهم ضرب خيمة وضرب بيتا وضرب مثلا وضرب صفحا، وكذلك الضرب في الأرض وهو طلب الرزق. كل هذه من المعاني التي يستعمل فيها الضرب مجازا. وقوله إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون، أي أن الله هو العالم بحقائق الأمور وأنتم لا علم لكم، ثم إنكم مع جهلكم تقولون على الله بلا علم وتجعلون له الشريك والمثيل، وهو الواحد الذي لا ند له، الفرد الذي لا مثل له سبحانه. ثم قال تعالى: ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم؟ كثيرا ما يضرب الله الأمثال في القرآن لتجلية الأمر وإيضاحه، كما قال تعالى: ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. وقال في الزمر: ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
وقال أيضا في الكهف: ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. وقال جل وعلا في سورة الإسراء: ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا. وقال في إبراهيم: ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. وقال في العنكبوت: وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. وهذه الأمثال التي ذكرها الله كثيرا في كتابه ينبغي لمن قرأ القرآن أن يعلمها ويتدبرها ويقف عندها لعظم دلالتها وقوة بلاغتها، كما جاء عن عمرو بن مرة رحمه الله أنه قال: ما مررت بآية في كتاب الله لا أعرفها إلا أحزنني ذلك، لأني سمعت الله يقول: وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. فلا ينبغي للإنسان أن يمر مرورا سريعا لا يعرف معنى المثل ولا يقف على تدبر ذلك. وقد روي عن عمرو بن العاص رضي الله عنه أنه قال: عقلت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم 1000 مثل. قال ابن كثير رحمه الله: وهذه منقبة عظيمة لعمرو بن العاص رضي الله عنه، حيث يقول الله تعالى: وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. والأمثال تقرب المعنى وترفع الأستار عن الحقائق بصورة سهلة، من تأملها ظهرت له بجلاء، ظهر له بجلاء حقيقة ما يبغي ضارب المثل بأيسر عبارة وأرشقها، إذا عني العرب بذلك فلهم الأمثال السائرة الدالة على المعاني بالعبارة الجزلة القصيرة. وقد ألف العلماء في ذلك كتبا كثيرة في الأمثال. ونعود إلى الآيتين والمثلين اللذين ضربهما الله عز وجل في قوله في الآية الأولى: ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. هذا مثل ضربه الله عز وجل في الفرق الكبير والبون الشاسع بين عبدين، أحدهما لا يملك من نفسه شيئا فهو مملوك ملكا تاما فلا قدرة عنده على شيء من أمره. أما العبد الآخر فهو حر مالك لتصرفه، مالك للمال الذي ينفقه كيف يشاء، إما بالسر وإما بالجهر. فهل هذان العبدان يستويان عندكم؟ فإذا كانا لا يستويان للفرق الكبير بين حاليهما، فكذلك لا يستوي الرب الخالق الرازق المنعم سبحانه المتفضل على عباده مع هذه الآلهة التي تعبدونها وهي لا تقدر ولا ترزق ولا تعطي ولا تمنع، فكيف تسوونها مع الخالق سبحانه العظيم؟ ثم حمد الله نفسه الكريمة على ما أنعم به من نعم، ومن أجلها وما هدى الله به القلوب إلى توحيده وطاعته وتعظيمه، مع أن أكثر الناس لا يعلمون هذه الحقائق العظيمة، ليس لخفائها، بل إن الله عز وجل جلاها وأظهرها وضرب فيها الأمثال
لكن لحكمة عظيمة يحمد الله عليها. لذا قال سبحانه في نهاية هذه الآية: الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. فمع ظهور هذه الأمثال وجلائها وبيانها، إلا أن أكثر الناس لم يستجب ولم يعلم هذه المعاني، كما قال الله عز وجل في كتابه: وقليل من عباده الشكور. ينبغي للعبد أن يحرص أن يكون من الذين يعلمون ويفقهون ويتدبرون هذه الأمثال وهذه المعاني الدالة على توحيد الله عز وجل واختصاصه بالعبودية، وأن ما يفعله المشركون من الشرك بهذه الأصنام والمعبودات ضلال مبين. وانظر إلى الاحترازات الدقيقة في هذا الكتاب العظيم العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. فاحترز بقوله مملوكا، لأن وصف العبد بالنسبة للرب سبحانه يقع على الحر والعبد سواء، كلاهما عبد لله عز وجل، فقيده بقوله مملوكا يعني مملوكا لغيره، ثم قيده بقيد آخر وهو قوله لا يقدر على شيء، ليخرج المكاتب ومن قدر على شيء من أمره، فالمكاتب يقدر على بعض أمره. فلذلك الله عز وجل قال: ضرب الله مثلا عبدا مملوكا. وقد ذكر أن المثل مضروب للمؤمن والكافر، كما جرى عليه البغوي رحمه الله، الإمام البغوي: فالذي لا يقدر على شيء هو الكافر، وصاحب الرزق هو المؤمن. وهو قول ضعيف، إذ الأول بأن المقصود به يعني مثل المضروب هنا أنه لا يستوي هذان العبدان كما لا يستوي عبادة الأصنام الضعيفة التي لا تملك رزقا ولا نفعا ولا ضرا ولا حياة ولا نشورا. وهذا مما يدل عليه السياق، وكما سبق معنا أنه إذا ذكرت أقوال فإن ننظر إلى السياق فنرجح ما يدل عليه السياق. وفي المثل الثاني في قوله تعالى: وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم؟ أيضا هذا المثل في نفس معنى الأول لكن بصورة أخرى، فالعبد في هذا المثل أشد ضعفا وأقل حيلة، فهو كما أنه عبد أيضا به صفات ضعيفة، صفات الضعف الأخرى، فهو أبكم لا يتكلم ولا يستطيع أن يبين عن حاله، فليس عنده قدرة على شيء. وجاءت هنا شيء لا يقدر على شيء نكرة لتفيد العموم، فلا قدرة ولا نفع فيه. ثم أيضا ذكر الله عز وجل فيه صفة أخرى ذميمة، وهي أنه كل على مولاه، والكل بفتح الكاف العالة على الناس، وأصل الكل الثقل، والمولى هو الذي يلي أمر غيره، وهو السيد يسمى مولى، وكذلك من يقوم على غيره يسمى مولى. والمعنى هو عالة على كافله. ثم زاد من وصفه الرديء بقوله أينما يوجهه لا يأتي بخير،
يعني أينما يوجهه مولاه في عمل أو مهمة ليعملها لا يأتي بخير، أي لا يهتدي إلى ما وجهه إليه مولاه ورجى منه النجح في مسعاه. فمن هذه حاله المزرية البئيسة التعيسة هل يستوي مع من كان عكس ذلك من كل وجه؟ لا يستوي، لا يستويان. ثم صرف الكلام إلى المعنى المراد من ضرب المثل بأدل إشارة وأوجز عبارة، فقال: هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم؟ فهذا سر ضرب المثل، وهذا الذي يساق إليه الحديث. فتسوية المشركين الضالين بين الأصنام والمعبودات التي لا تملك ضرا ولا نفعا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا، تسويتها برب العالمين هي أشد جرما وضلالا وظلما وعدوانا ممن ساوى بين حال العبدين في المثلين المضروبين. فهذه التسوية تسوية ظالمة جائرة يبطلها الله عز وجل بهذه الأمثلة المضروبة. والكفار المشركون يعترفون بأن هذه التسوية ضلال مبين في الآخرة عندما يعاينون الحقائق، كما قال الله عز وجل في الآية: إذ نسويكم برب العالمين. مش قبلها: فكبكبوا فيها هم الغاوون وجنود إبليس أجمعون قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين. فهذه التسوية تسوية باطلة ظالمة كاذبة آثمة. في هذه الأمثلة يبين الله عز وجل بطلانها. والذي يأمر بالعدل هو الله سبحانه وتعالى، كما قال تعالى في هذه السورة الكريمة: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وكذلك قوله وهو على صراط مستقيم، المقصود به الله سبحانه وتعالى، كما قال تعالى على لسان نبيه هود: إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. ثم قال تعالى: ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير. يخبر الله جل وعلا في هذه الآية الكريمة اختصاصه بعلم الغيب، فلا اطلاع لأحد على الغيب إلا من أطلعه الله على شيء منه، وقد جاء ذلك في آيات كثيرة من كتابه بينه الله بيانا تاما. فقال تعالى: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وقال تعالى: ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. وقال جل وعلا: عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. وقال تعالى: قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. وقال تعالى: قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. وقال تعالى: إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور. وقال تعالى: عالم الغيب
فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا. والآيات في ذلك كثيرة جدا. ثم ذكر الله عز وجل قدرته التامة، فإذا أمر بشيء تحقق ووقع كلمح البصر، كما قال تعالى: وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر، فهو فعال لما يريد سبحانه. إذا أراد شيئا إنما يقول له كن فيكون، كما قال تعالى في هذه السورة الكريمة نحل: إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. وقوله تعالى وما أمر الساعة أي القيامة، ذكر أمر الساعة بجانب التفخيم والتعظيم، كما قال في آية أخرى: ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة. فأمر الساعة أمر مفخم معظم، فالأمر إذا أطلق فإنه يدل على التفخيم والتعظيم، من الشأن المهم. كما استهل الله عز وجل هذه السورة الكريمة سورة النحل بقوله تعالى: أتى أمر الله، ففخمه وعظمه. وقوله إلا كلمح البصر أو هو أقرب، لمح البصر توجهه إلى المرئي، وهو من السرعة بمكان لا يخفى على الناس. حينما تطلق بصرك سرعة سريعة. وقوله أو هو أقرب، إذا كان لمح البصر غاية في القرب والسرعة، فكيف بما هو أقرب وأسرع؟ فوصف الله عز وجل الساعة بهذا. وأمر الساعة من الغيب الذي اختص به الرب سبحانه وتعالى، فلم يعلم متى تقع، فلم يعلم الله عز وجل متى تقع الساعة، لا نبيا مرسلا ولا ملكا مقربا. لذا لما سأل جبريل عليه السلام، وهو أقرب الملائكة وأفضلهم عند الله، سأل النبي صلى الله عليه وسلم بمحضر الصحابة في مجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم، سأله عن الساعة فأجابه الرسول صلى الله عليه وسلم، سأله متى الساعة فأجابه الرسول صلى الله عليه وسلم بقوله: ما المسؤول بأعلم من السائل، يعني أنا علمي وعلمك فيها سواء. فهذا أفضل الملائكة المقربين، وهذا أفضل الرسل المرسلين، ولا يعلمون من شأن الساعة ومتى تقع شيئا، لا يعلمون متى تقع، فاختص الله عز وجل بعلمها. كما قال تعالى: يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وقال تعالى: إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام. وقال جل وعلا: يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله. وقال تعالى: إليه يرد علم الساعة. وقال تعالى: وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون، إلى غير ذلك من الآيات في هذا المعنى. وفي الإشارة إلى اختصاص الله تعالى بعلم الغيب وعلم الساعة تعريض بما يعبده المشركون من تلك الأصنام والمعبودات الضعيفة التي ليس لها قدرة ولا علم ولا تملك موتا ولا حياة ولا نشورا. وتذييل الآية
بقوله إن الله على كل شيء قدير موافق لأول الآية، فالله عز وجل لأول الآية وما سبقها من آيات، فالله عز وجل له القدرة التامة على كل شيء سبحانه وبحمده، وتبارك اسمه وتعالى جده ولا إله غيره، والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. ونقف على قوله عز وجل: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا.